السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لايف بعد فترة طويلة ما عملناش فيها لايف. انا ما عملتش لايف من رمضان يمكن. الموجود يثبت حضوره بكومنت. الموجود يثبت حضوره بكومنت. هبتدي رسم بعد دقيقتين كده عشان نشوف مين جه. زي ما انت شفتوا ان انا نزلت ستوري كتبت فيها عايزين نرسم مين، يعني ارسم مين انا، يعني فليلو ولا ستيتش. فالتصويت اكتر جه على ستيتش، حاجة و80% على ستيتش. اوكي هنرسم النهاردة ستيتش. دخل معانا بيدو MO7 ومحمد محمد ممدوح. السلام عليكم. تمام بقى، في اللايف دوت احنا هنرسم بالقلم الجاف الاحمر عشان يبقى شكله كيوت قوي في الرسم. ارت انجن. السلام عليكم. شايف انا برا صح ولا غلط؟ لو اوكي دوكي. بونجورنو مي chiamo يوسف. come ti chiami? piacere.